بيها سكر وضغط ومضروب جلطه، يعني انا اطيح حظك هسه من ارجع البس فانيتي. هاي الموطه برد برد، هاي الموطه ام الالوان، ازبري ازبري ازبري، ام الكاكاو ام الكاكاو. بويا تصيح لك شوي. بويا ولا بويا بويا ولا واحد بالشارع. هسه انت شو لك شغل؟ هم من البيوت يجون. صيح يلا صيح. ماطه بارد ماطه ماطه. خلينا نرتاح هنا شوية بلكت هاي الجهاز تجي تشتري. هاي الموطه موطه موطه موطه. عم تريد موطه؟ اي تعال. هاي الموطه موطه موطه موطه. حبيبي تريد موطه ام الازبري ام الكاكاو؟ الكاكاو. ام الكاكاو. الموطه موطه موطه موطه. عمو العود. عمو الموطه ترى حارة الدنيا وماكو ترجيع بعد. يلا هاي. دللوا ام العود؟ ام العود. الموطه موطه. عمو ليش هيك ايش بيكم؟ روحوا يلا روحوا منا روحوا. طاح الله حظكم اي والله. منطقة ايش هاي؟ منطقة ايش؟ يا رب استغفر الله. هاي الموطه موطه موطه موطه. بس لا شك هي حبيبتي زوجتي تعرفنا انا اخوها. اعتذر خايده ولا وحده يا الله. خليني اروح اشوف الجهاز صدق. هسه حبيبتي شنو حاكي؟ ها بابا شنو متونسين لو لا؟ المسبح حلو؟ موطه موطه موطه. اشتريكم موطه. ايه بابا. وانت حبيبي تريد موطه؟ يلا هسه اجيب لكم ثلاث موطات، دلول يلا، دير بالك على اختك حبيبي. ابو الموطه. موطه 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 موطه. عمي. يا الله تفضل عمي. تفضل. لا عمي هنا العفو. عجز تعال ناطر اخوي شنو السالفة؟ الله يوديك يا الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. اي عمي عندي باردات. ام الموطات يلا طيب. ام الازبري ام الكاكاو ام الحليب. شو عندك طيب يلا بسرعة مشيني. اي عمي على كيفك. ايش قد فلوسك؟ هاك وخر ايدك حبيبي وخر ايدك لا توسخ المسبح. لا عمي احنا ترى عالم نظيفين. يلا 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 حجيني يلا هذا ربع اخذ لك. يلا ابوي امشي. ابوي امشي. يلا بسرعة سد الباب وراك. وانا بخدمتك عمي العفو. شنو اجيب لك من يمه؟ هذول عالم طاقين، احنا الله غاضب علينا من فوق يا ابوي. هسه انت ما تقول لي شنو هو؟ بس ابويا حلو المسبح. ادري بابويا هذول الناس باع ابويا، اسمعنا كل زين، هذول الناس هذول عندهم فلوس، احنا عالم هالتشوف على الله ورزقنا على هاي الفلينه يا ابوي. ابوي بس الله يرزقني وان شاء الله اشوف لي مرزق اجيب لك مسبح ولبنفسك اجيب لك اياه ابويا، بس اهم شيء لا تدين نفسك على شيء، تمام ابويا؟ ها هي اهم شيء لا تدين نفسك. راح اجيب لك مسبح بس الله يرزقني، بس انت ادعي له الله يرزقني، ماشي؟ يلا ابويا يا الله. موطه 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 موطه. ابويا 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 راح اجيب مي من ذاك الاسواق. يلا ابويا انا بتانيك هنا مو تتاخر. مية باردة قل لهم مية باردة. استغفر الله ربي، الف استغفر الله. ربي ارزقني في رزقك الواسع. مو الي لاجل هذا الجاهل ولاجل عائلته انه ترزقني واجيب لهم اللي بنفسهم. الحمد لله وشكرا. جتني فكرة ببالي، انا راح ادق الباب عليهم واقول لهم هذا اسبح واكب بالمسبح، لان ابوي بعد ما يجي لهاي المنطقة لين بيها زناقيل. راح اطبب ابوي للبيت وراح ذول العب بالمسبح. ابوي ابوي يا حبيبي. السلام عليكم. وعليكم السلام حبيبي. معك عمو. هلا حبيبي تفضل. عمو عادي اسبح واكب بالمسبح، انا بدنا بالموطه. استغفر الله العلي العظيم، بس شلون هاي؟ بابا عمو راح اخليك تسبح، بس تعال هنا تعال. بابا عمو انا راح اخليك تسبح بس بشرط واحد، قبل ما تطب المسبح تسبح. ليش عمو انا ايش فيه؟ عمو شو ايش بيك؟ ما تقول لي تعال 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 اسبح. يلا. عافية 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 بابا. عمو عادي تدخل بالمسبح؟ عمو عادي بس دير بالك على الجوال مو طبهم جوال. لا عمو لا. يلا عليك كيفك. انزل هذا يلا. يلا بابا دير بالك على الولد ماشي؟ ايه بابا. يلا اسمع. يلا اسمع. يوميا بعد تعال حبيبي. يا عمو. كان بين عليك فقير وحباب. يا عمو. وابوك يستاهل. لا اكل اكل. تريد اموت؟ استغفر الله ربي، هذا ابني وين راح؟ يعني انا عفته طب للبيت، وين طلع؟ يعني شوف ببيت ساعة هسه من العصر ما هو. هذا صوته هنا. بس لا طب يوم ذوله للمسبح. عرفته والله، قلت لابوي لا تدين نفسك على شيء. عمي اهل الدار. ايه جيت. منو؟ السلام عليكم. اهلا حجي، شلونك؟ الله يسلمك. رحمة الوالدك ابني يمكم سمع الصوت هنا. ايه هذا والله خطير، قال بدي اسبح ويا الجهاز، خليته يطب. بدون زحمة عليك اقدر اطب؟ بيت بيتك عمي، تفضل. شنو السالفة؟ مع الاسف عليك. تعال تعال. خطيه وين الجهاز قاعد يلعب يتونس. انت من تطلع غير تقول لي، يعني انا وابوك تدري بيا سكة وضغط وبضرب جلطة، يعني انا بعد عوزنا هبطات، وانا كم مرة قلت لك لا تزن نفسك على شيء، مع احتراماتي لك عمي، بس انا ما اريد يتعلم. بس هو صح ما يصير عمو، غير تقول البابا. اطيح حظك هسه من نرجع. البس فانيتك يلا، جيب فانيتك. هو خطيه شاف الجهاز انت وهذا مسبح، خليه يحسب مالته عمي. رجال تفضل علينا ورحم الله والديك وما قصرت، بس انا المشكلة انا والله العظيم من الظهريه لهذا يومك انا ادور عليه. تعال يلا امشي. حجي اذا تحتاج فلوس، اذا في دور لك عمي. جيب لي مسبح. والنعم منك، اريدك سالم. ايش قد ما تريد اعطيك عمي. اروح لك اريدك سالم عمي، يلا امشي امشي. طاح الله حظك، امشي لك امشي. رحم الله والديك عمي.